السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم جيده. مرحبا بيا في فيديو جديد على القناة ديالي. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، يعني فضلا وليس امرا، ديري ليا واحد abonné وتفعلي الجرس باش دائما يوصلك الجديد ديال القناة ديالي. و لا عجبك الفيديو خلي ليه like. كيف ما قلت لكم، خليو لي les produits اللي بغيتوني نهضر لكم عليهم، اللي بغيتو تعرفوا عليهم بزاف ديال المعلومات. انا رجعت ان شاء الله باذن الله من جديد، غادي نبقى دائما نحط لكم نهضروا على الفيديوهات، نرجع للمحتوى ديالي حيت صراحة غبت بزاف. Alors ال produit اللي غادي نهضر عليه اليوم ولا هو واقي الشمس. جبت لكم واحد واقي الشمس اللي غادي تادابتا مع هاد la saison، surtout دابا حنا في فصل الخريف. زوين بزاف واقي الشمس وفي نفس الوقت مرطب، يعني كديريه في la peau ديالك وفي نفس الوقت كيرطب لك البشرة ديالك. لا هو l'écran ديال la gamme MDC. MDC c'est une gamme dermatologique، يعني كينصحوا بها اطباء الجلد. هو c'est un produit ديال les États-Unis، مكتوب عليه نيويورك، يعني ديال نيويورك. زوين بزاف. كيف ما قلت لك، l'avantage ديالو انه واقي الشمس كيحمي لك البشرة ديالك من اشعه ما فوق البنفسجيه، سواء كنتي في الدار ولا كنتي في الزنقه. donc شحال وحده ما كتبغيش دير l'écran ديالها، كتقول لك انا قاعدة غير في الدار. لا، من الافضل انك تغسلي la peau ديالك وترطبيها وتحطي عليها l'écran، يعني surtout ربات البيوت اللي كيكونوا في الكوزينة كطيبي، يعني داك الصهد ديال البوطه، ديال الثياب، ديال الجو اللي كيكون داير بك، انه كيكون تاثيره خايب على البشرة ديالك. لذلك كنصحك واخا نتيا في المنزل ديالك دائما تستعملي الواقي الشمس، وإلا كنتي خارجه تعاودي كل ساعتين. Alors هاد l'écran ديال la gamme MDC، vraiment c'est une marque اللي هي زوينه، لا هي لا l'écran ولا كاع les produits ديالها. Alors انا غنجربو معاكم. Vraiment كيعطيك واحد l'hydratation، la texture ديالو فنه فنه، والريحه يا سلام. الريحة ماشي انه فيه بارفان، زعما هذا ديال la peau sensible، يعني البشرة حساسة فيها الورديه، عندها هيجان في la peau ديال الوجه ديالها تستعملو. زوين بزاف بزاف. شوف la texture ديالو فنه، facilement كتدخل. شوف، كتخلي لك la peau ديالك، كتخلي لك واحد l'hydratation فن. شوف دغيا كتدخل، دغيا دغيا كيتابسوربا وكيدخل لك في البشرة ديالك، كيعطي واحد l'hydratation زوين. La texture ديالو زوينة بزاف، كي دغيا شوفوا شوفوا شوفوا، وخلى لي حتى واحد l'éclat. شوفوا دغيا كيدخل وكيخلي لك واحد l'éclat و effet hydratant على حساب، حيت هو فيه ثلاثة ديال الانواع: فيه ديال البشرة الجافه، وفيه ديال البشرة العادية اللي هو اللي استعملت انا. انا عندي la peau، عندي البشرة دهنيه، ولكن في الصيف كتكون دهنيه، وفي la saison ديال الخريف كتولي ليا normale، وفي الشتاء كتنشف شويه، كتولي la peau déshydratée. على حسب كل saison انا كنبدل الروتين، ما كنبقاش في نفس الروتين، ضروري كنبدل باش كنمشي مع la peau، كنادابتا مع la peau ديالي تبقى ليا زوينه. ها هو ان هذا ديال la peau normale، هي ورا الكاميرا مقلوبه، ولكن الى بان لكم d'accord. زوين بزاف. غير في يديا كيخلي ليا واحد الملمس زوين رطيطب. كتقلبي على واقي الشمس واقتصادي، عوض ما تاخدي crème hydratante مع l'écran، غير هاد l'écran راه انه كافي تستعمليه على البشرة ديالك ويعطيك واحد l'effet hydratant. البشرة اللي انا كل وحده تاخذ على حسب النوعية تاع البشره. كيف ما انا هذا اللي شارياه ديال la peau normale. عندك البشرة دهنيه، خذي ديال البشرة دهنيه، عندك البشرة جافة خذي البشرة جافه. والبشره جافة ضروري ما دير la crème hydratante قبل، حيت البشرة جافة خاصها بزاف ديال الترطيب، d'accord. نتمنى انني نكون فدتكم في هذا l'écran اللي هو جبتو لكم زوين، حتى الثمن ديالو زوين، كيدير تقريبا شي 160 درهم، بحال قلتي deux en un، كتاخدي كريم مرطب مع واقي الشمس. SPF 50+، يعني 50 ما فوق ديال الحماية من الشمس. شكرا لكم. خليو لي شي استفسار على هاد le produit. كيف ما قلت لكم، ديال البشرة حساسة تستعملوا، ولكن خدي على حساب البشرة ديالك. كاينه حساسة دهنية ولا حساسة جافة ولا حساسة non عاديه. كل واحد وكيفاش كيعرف البشرة ديالو. الى اللقاء في فيديو اخر. ما تنسايش تدعميني وتشجعيني باش بحال هكا نبقاو استمرارية ون partager معكم des produits اللي هما زوينين بزاف بزاف بزاف. الى اللقاء فيديو اخر. السلام عليكم.